عسلامة، مرحبا، وينكم حبوباتي؟ ايش عاملين؟ اشني احوالكم؟ ان شاء الله يا رب الناس الكل تكونوا في خير وفي نعمة وفي صحة جيدة وفي احسن الاحوال واحسن الظروف. ان شاء الله نهاركم زين وان شاء الله نهارتكم الكل يا ربي من اسعد الايامات. نحبكم برشا، توحشتكم برشا برشا برشا، توحشتكم وتوحشت كلامكم وتوحشت تعليقاتكم المزيانة. ان شاء الله ربي يحفظكم، ان شاء الله ربي يخليكم ليا، ومرحبا بكم الناس الكل في القناة. شرفتوني ونورتوني. مرحبا بالمشتركين القدم ومرحبا بالمشتركين اللي انضموا جدد للقناة. القناة قناتكم، مرحبا بكم الناس الكل. حاسيلو حبوباتي، فيديو جديد، نهاير جديد. ان شاء الله الفيديو نتاع اليوم يعجبكم، ان شاء الله ينال اعجابكم، وان شاء الله يلاقيكم وانتم في احسن الاحوال واحسن الظروف. كما العادة حبوباتي، شجعوني بلايكاتكم او تعليقاتكم المزيانه. وكانكم اول مرة تشاهدوا القناة، فضلا وليس امرا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش ديما نهبط فيديو جديد يوصلكم اشعار. ومرحبا بكم الناس الكل، ونتمنى تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر. ان شاء الله ربي يبارك لكم وان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. اليوم رجعت لكم بروتين خفيف ظريف. هاني حبوباتي نغيب ونرجع لكم. رجعت لكم بروتين مزيان ان شاء الله يعجبكم حبوباتي. باش نعمل معاكم روتين خفيف ظريف في بيت النوم، وباش ندخل للكوجينه نعمل معاكم روتين في الكوجينه. الحصيلو نشارك معاكم الفطور نتاعي. والعشية خرجت مشيت قضيت طريف قضية للدار باش ننظم معاكم القضية نتاعي. وهو حبوباتي، ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير، ان شاء الله ربي ينولكم ما تتمنوا الناس الكل. ان شاء الله ربي يفرحكم بصغيراتكم، ان شاء الله ربي ينجحهم. ال période هذه période امتحاني، ان شاء الله ربي يفرحكم بصغيراتكم، وان شاء الله ربي يهديهم، وان شاء الله ربي يبقي عليهم الستر، ان شاء الله حبوبيتي تفرحوا بيهم، ان شاء الله تشوفوهم من المتفوقين والناجحين، وان شاء الله ربي يحفظهم، ان شاء الله ربي يبارك لهم. الطقس هالايامات برد شوي، رد بالكم حبوبيتي على ارواحكم وعلى صغيراتكم، وان شاء الله ربي يحفظكم الناس الكل. حاسيلو كما شفتوا غاديكا عندي ال coiffeuse داخل بعضه. نظمت ال coiffeuse نتاعي، مسحت البلاره نتاع ال coiffeuse والبلاره نتاع ال glace. وكهو البنات، والله ديما ال coiffeuse النظمه اليوم يرجع هكا يدخل بعضه. كم تعرفوا زاد الصغيرات، خاصة بنتي نهار الكل تلعب قدام ال coiffeuse، وحتى البلاره ديما تطبع فيها بيديها، تلبس في البلاره هكا تضببك. علاش البنات عملت لها مسحه. وهو حبوباتي، ان شاء الله ربي يبارك لكم، ان شاء الله ربي يفرحكم. عاونوني حبوباتي، كملوا معايا الفيديو حتى الاخر. ان شاء الله ربي يبارك لكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. واللي نجم يبارتاجي لي الفيديو عنده فضلا وليس امرا حبوباتي. ان شاء الله ربي يفرحكم بصغيراتكم، ان شاء الله ربي يوفقهم، ان شاء الله ربي ينجحهم. هو البنات، كملت نظمت ال coiffeuse. عندي طريف تبش راحته من المنشر باش نطويه. اليوم ما بديتش البنات الروتين نتاعي على بكري. لهنا راني نصور لكم بعد ما فطرنا نصف النهار ورجعوا الصغيرات العشية للقرايه. قلت خليني كان نصور لكم فيديو. ومن بكري شاركت معاكم كما قلت لكم في الكوجينه باش نحضر معاكم الفطور نتاعي. وهو حبوبيت، ان شاء الله الفيديو نتاع اليوم يعجبكم، ان شاء الله ينال اعجابكم، ان شاء الله يكون خفيف ظريف ان شاء الله على قلوب. كما شفتوا حبوباتي، كملت نظمت البيت نتاعي، طويت الدبش، خملت زاد ال partie اللي حاطه فيها الدبش نتاع الصغيرات حتى هي داخله بعضها، نظمتها. ال partie هذه البنات راني صورتها في الصباح، وال partie الاخرى في القايله كما قلت لكم بعد ما فطرنا الفطور وكل شيء ورجعوا الصغيرات للقرايه. ديما هكا نحب نهبط لكم الروتين هو اول حاجه، ومن بعد كان نشارك معاكم كان عملت حاجة وصفه ولا حاجة نشاركها في ال partie الثانية. وكا هو حبيت هني دخلت للكوزينه باش نحضر معاكم الفطور نتاعي، باش نعمل مسقي كما قلت لكم. وكا هو حبيتي غاديكا حطيت طريف ثوم وطريف فلفل اكحل، طريف ملح، طريف كركم، زدت عليهم طريف زيت نباتي. غاديكا باش نفوح بيهم كعبات الحوت متاعيني. غاديكا قطعت الخضرة كما شفتوا، عملت البطاطا عملتها هكا tranches، قطعت tranches، قطعت الطماطم نتاعي والفلفل، ونحط كل شيء مع بعضه وندخله لل four. فيسع فيسع حاجة هكا vite fait تحضر فيسع فيسع وما تاخذش هكا برشا وقت. كي نبدا مزروبه هكا على الصغيرات قريب يجو ولا حاجة، ماذا بيا نطيب حاجة vite fait وكا هو، ولا نبدا هكا تعبه ولا مريضه، ماذا بيا نعمل حاجة هكا باش ما نستعملش فيها برشا معون وما نوقفش برشا برشا في الكوجينه. وكا هو حبيتي ولا مازلت مريضه شوية وتعبه شوية مع الصغيرات وال période هذي كما قلت لكم تخلط فيها مرض وامتحانات. ان شاء الله ربي يشفيني، وان شاء الله ربي يشفي الناس الكل، وان شاء الله ربي ينجح لنا صغيراتنا الناس الكل. الحاصيلو كما شفتوا غادي غطيته بال papier aluminium وكهو باش ندخله لل four. وكهو حبوباتي فيسع فيسع ما يحضر. شوفوا حبوباتي ولا جبنين على الاخر، ونندكم ونشهيكم. وكهو حبيتي فيديو خفيف ظريف، غادي زدت عليه طريف بصل وطريف زينته بطريف بصل وطريف معدنوس. وكهو فطرنا فطورنا نصف النهار، وبعد مشيت كما شفتوا في اول الفيديو عملت لكم روتين خفيف في بيت النوم. وانا هنا خرجت قضيت العشية، خديت طريف خضرة وطريف غله. غادي كما شفتوا خديت البطاطا، غادي خديت ربطه معدنوس، خديت طريف طماطم، وخديت طريف فلفل. الفلفل غالي خديت شوية بركة، الكيلو ب3500. البطاطا خديتها الكيلو ب2500، الطماطم خديتها الكيلو ب800، خديت ربطه معدنوس ب400، خديت زوز رباطي نعناع الربطة ظهر لي ب800، خديت طريف مدالينا الكيلو ب2500، خديت كعبة قارص الكيلو ب1500. والحاصيل حبيتي طريف قضية ناقصين للدار وبرا شوية خضرة وشوية غلة. وكهو حبوباتي نظمت القضية متاعي نحطها في الفريجيدير. وكهو فيديو خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم حبوباتي. ما تنسونيش من اللايكات والتعليقات المزيانه، وما تنسوش تشتركوا في القناة وبارتاجوا الفيديو متاعي حبوباتي. ان شاء الله ربي يبارك لكم، ان شاء الله ربي يجازيكم كل خير. وكهو حبوباتي هكا نكونوا وصلت بكم لاخر الفيديو. نحبكم برشا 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 الناس الكل، ونخليكم في امان الله وحفظي، ونخليكم ملتقانا في فيديو جديد ونهاير جديد. توا بقالي كنقولكم bye bye وبسلامة وتصبحوا على خير.